كيف يا عمي؟ شنو هذا؟ من فيريرو ولينا زيريرو. عطيني الفيديو الاخر. لا لا، خلينا خلاص، كش ما بقات فيريرو. واش من كردي؟ خلي من كردي هذا خلاص. ها كردي هذا اوتيل جيت بات فيه وخلاص، كي تخرج تلقى زيريرو مقابل فيريرو. كش ما بقات؟ النخال مات، الواد ولا الزيك والزوبيا في الواد. كش ما بقى فيريرو؟ تعطيني مش تعطيني مديه، اعطيني مديه. المديه طريق عين بوسيف، ثلاثة الدوائر. الرحمة على والديكم يا السلطات المحلية. السيد والي ولاية المدية السي جاهد يونسي، جاهد يونسي، اللهم صل على النبي الحبيب. فقط نبهوك السيد جاهد يونسي، انت والمدير تاع الاشغال العمومية، الطريق هذه خلاص. اطلق الفيديو. الطريق هذه خلاص، عيطوا لنا خاوتنا عين بوسيف، خلاص ما ولاتش الطريق، ولات عذاب، كارثة. هذه ماهيش طريق، هذه يسموها كارثة. يا السلطات المحلية تاع ولاية المدية، يا مديرية الأشغال العمومية. هنا ثاني راح نولوا ثاني فيريرو. الطريق الله يرحم والديكم يا السلطات المحلية تاع ولاية المدية، يا مدير الأشغال العمومية، يا مدير الأشغال العمومية، الحوادث تاع المرور وال matériel تاع الناس، الناس راهي يفيق بينا. الطريق هذا راه طريق يا سيدي، راه طريق، اللهم صل على النبي، ما تحبسش كاع فيه الحركة. واقيل ما كنتش نغلط، طريق وطني، لا ماهوش وطني، ولاي. شوف يا ابن عمي، شوف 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 يا مدير الاشغال العمومية، شوف شوف يا سيد الوالي، ان شاء الله في 2024 كش ما تشوفوا لهم حل لهذا الطريق الكارثة. على وجه ربي يا سيدي، على وجه ربي يا سيدي، على وجه ربي يا سيدي. الدراهم تاع الاشغال العمومية وراهم يروحوا. والله هذه مش اشغال عموميه، والله هذه اشغال كفريطيه. ها والله العظيم، ها تقول مخدومة بال crayon. الجلد تاع ال crocodile، والله غادي تقول جلد crocodile. لاكوست حر حر في الجود، في الجود. خليه يمشي، خليه يمشي. ها شاب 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 شاب، ها عامرة الطريق الله يبارك، عامرة. احبس احبس احبس. سلطات محليه الاشغال العمومية تاع المدينة، رقم اعطينا اضرب. زيد واحدة، زيد زيد واحدة، اطلق.